السلام عليكم متتبعاتي العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نشارك معكم ال commande ديالي اللي خدمتها الناس. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، انا راه شي 150 حبه بلا مربع كما كتشوفوا. ها انتم البنات، الناس اللي ما كيصدقش ليها الملوي نوريكم البنات الطريقة. ها انتم شوفوا راه كيجي الملوي محلول تبارك الله. ها انتم راه كيجي ما شاء الله، راه كيدي وكيعاود صراحة البنات. ها انتم البنات اللي بغيتوني نشارك معكم الطريقة ديال الملوي خلوها لي في التعاليق نشاركها معكم ان شاء الله، ونخدم معكم بال commande داكشي. ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها انتم البنات مربع، ها انتم شوفوا تبارك الله.